السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. لا تنسوا الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله. اليوم جبت لكم ماسك مفتح لون البشرة ومرطب بزوج مكونات. عندي بياض البيض وملعقة تاع نشا. هادو هما زوج مكونات يفتحوا لك البشرة ويخلوها رطبة. نبدأ على بركة الله. بياض البيض، وحده بياض بيض، ملعقة نشا، نخلطوها. وتخلي لك اللون تاع البشرة جميل جدا مشرق، وتولي لون البشرة بيضاء. وهذا الماسك ديريه نهار على نهار وماهوش مضر، ديريه على الوجه وتخليه 15 دقيقة، من بعد تغسليه وديريه من بعد مرطب تاع الوجه، اي مرطب عندك اللي يكون عندك ديريه. وهذا الوصفة سهلة وسريعة. نحطه 15 دقيقة على البشرة تاعي. وماهوش مضر. حتى تنشف هذيك هي 15 دقيقة ونقلعوه، نخلوه ينشف تماما لمدة 15 minutes، ومن بعد نغسلوه ونشفوا البشرة تاعنا ونديرو في الوجه تاعنا مرطب، نخلوه ينشف. من بعد نرجع لكم باش تشوفوا البشرة، تعطي البشرة لمعان، تولي البشرة تاعك مشرقة. وكل خطره نديروه، ماشي نملو نقولوا نديرو خطره في سيمانه ولا، هذا ماهوش مضر، ديريه نهار على نهار ومعليش ما يضركش للصحة تاعك. من بعد 15 دقيقة راني غسلته. شوف البشرة تاعي هاي وينه، تولي البشرة رطبه ومشرقه. وان شاء الله تجربوه. وهاد الوصفات اللي راني نجيبهم لكم مؤكدة، تنجربها مؤكدة 100%، حتى نجربها انايا باه نمدها لكم، خاطر كاين عندهم الوجه تاعها حساس، البشرة تاعهم حساسة. والى الملتقى في تدبيره اخرى ان شاء الله.